فوق نوري أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الرافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا رب بجاه نبيك المصطفى وحبيبك المرتضى طهر قلوبنا بالحمد والصير، واعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وتوفنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أكرمنا بحبنا لسيدنا ومولانا محمد. اللهم حقق لنا فيه المحبة الكاملة والمحبة الصادقة، وقربنا إليه يا حي يا قيوم قربا معنويا برحمتك يا أرحم الراحمين، فقربنا إليه قربا حسيا برحمتك يا أرحم الراحمين، وأكرمنا بسيدنا محمد ظاهرا وباطنا، واجعل هذه الأيام المباركة علينا وعلى جميع المسلمين بالخير والبركة بحرمته وجاهه وحقه يا سيدنا يا رسول الله. اشفع لنا عند الله ولنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولجميع المسلمين والحاضرين والوالدين، وإلى حضرة النبي الفاتحة.